بس انا كاتبهم على التليفون، انا لازم اقوله. Sorry. Yes، تفضل تفضل. اول شيء يعني شوف كل هالجوائز، انت كنت مرشح ل 13 nomination، انت كنت اكثر حدا مرشح لجوائز، واليوم عم تكسب 4 جوائز. قصتي وجعي كفيل يذكركم اني انا دائما معكم، واني ابنكم ومنكم وفيكم. شكرا لكم، شكرا Billboard Arabia. لعيون عم قاتل وهي عيونها بتقتلني، لقبر اعداء انا وعيونها تقبرني. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يهديني بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا. Wow wow Wow. اسمحوا لي نقول عليه حاجة. أنا هالفنان هذا بجد بجد احترمت مسيرته، لأنه طلع عمره 10 سنين من الناس اللي تركوا بلدهم وراحوا لتركيا، يعني من سوريا. عمل موسيقى تشبهه وتشبه جيله. أول ما سمعت أصريت إن أنا أدخل على اليوتيوب واسمع أغانيه وأشوف فيديو كليباته وأشوف حضوره، ولقيت نفسي بقول يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا. شامي شامي حزن على شي خسرة يا قلبي اسمع، أنا صورة صورة صورة. ارسم وشك على القلب، ما حد يلمسك لو حق الرب، لو تطلب مقلب لفرش درب ما يغلى عليكي كل هالدنيا. لو حرقت قلبي بالنهار بقي وعيوني دمار.